السلام عليكم يا صباح الفل يا اصدقائي، عاملين ايه؟ النهارده ان شاء الله حلقه جديده ومختلفه عشان هيبقى التصوير مختلف. جبت كاميرا جديده وعلقتها على الخوذه، لسه النهارده نازل اهو اعمل تيست عشان اشوف الكادر هيبقى عامل ازاي معايا والصوت هيطلع عامل ازاي. فتابعني وقول لي ايه رايك في التصوير الجديد، ولو في اي ملاحظات قولها لي، ومشاهده ممتعه ويلا بينا نشوف. تك على شمالي وانا بعدل نفسي على طريق عرابه اهو، هقف كده على ناحيه طلعت كوبري عرابه. تعالى معلش اتاخرت عليك بقى. عيني يا ريس. رايح ناحيه جزيره بدران كده، رايح ناحيه جزيره بدران كده. هو عند اول شبرا، عند اول اسم شبرا. اول اسم الشغل ده اللي هو ايه؟ اللي هو في ترع البلقيه. اه تمام. قبلها بشويه كده ما استناش مفرحه. تمام. شغال في الملابس بقى ولا ايه هناك؟ لا انا شغال في صيدليه. مساعد ولا دكتور؟ طب وليه ما بتشتغلش في سلسله؟ الشغلانه ما عجبتنيش يا راجل، بس انا شغال في كتير اصلا. الشغلانه ما عجبتنيش. ماسك فرعين لوحده. يعني برضه مميزات السلاسل اللي انت مثلا كنت تاخد شويه خبره ولا حاجه في 6 سنين، ده لكن انت 6 سنين راحوا وضع. لاني بص مش على انك تمسك صيدليات، ما خلاص، ما انت بتمسك صيدليه لوحدك يبقى انت بقالك سنتين زي بقالك 3 زي بقالك 10، خلاص هي اهم حاجه الخبره، وانت الخبره موجوده عندك. تمام. السلاسل لما يديك مثلا شهاده خبره على 6 سنين، لما بتروح اي سلسله ثانيه بتنزل على المرتب بتاعك اللي انت بتبقى اي مساعد تنزل عليه، وبتاخد على كل سنه 300 جنيه زياده. تحسبهم انت بقى في ال6 7 سنين بقى زي ما انت مطلوع بقى. فده اللي بيفرق معاك طبعا. يعني انت تخيل ان انا واحد لسه نازل، وانا ممكن تبقى في ناس قديمه انا بنزل عليهم ضعف المرتب. بالله على السلامه يا رب. كنت 35. لا كان 39. 39 35 اخترت 39. حبيبي مدير. ماشي ماشي عارف كده. لا زي الفل. غريبة والله، أنا فاكر ان انا مقدم له 39 عشان انا اديت له 50 رفض، وانا عارف ان هو هيوافق على 40 اصلا. فاستغربت اللي هو 35 دلوقتي. يلا هو رزق ونصيبه بقى. انا عارف ان انا لو كنت قدمت له 40 كان وافق. حلو قوي ده. تعال ماشي يا عم امير. الشهر ده يا جماعه عامل 34 جنيه من على جيبي. ما تنساش ان انا عامل الزيرو عموله بتاع الحد والاثنين والثلاث، عاملهم ب 30 جنيه يعني. المشوار اللي احنا رايحين ده كله 4 كيلو ب 34 جنيه. ده كده 2 رحله معايا. انا وقفت على الطريق بتاع حوالي ربع ساعه عشان اخد رحله كمان. انا مش عارف ليه بصراحه وقفت كتير كده رغم ان انا في الكبرى. وشارع شبرا من الاماكن الحلوه اللي تقدر تاخد منها ريكوستات كويسه يعني. بس يلا
شاء الله والرزق جاي قدامي. انا بالنسبه لي ربع ساعه ان انا اقف دي انتظار ده كتير لحد ما لقيت الحاجه المناسبه. يا ابني واخدين بعض على الخط. زميل اتفضل يا كابتن احمد كده. لا تمام. ده ايه اللي عاملينه في شارع الورشه ده؟ كان الشارع ده اصلا صعب اساسا في الرايح والجاي. ده متاخده خالص، ده الشارع بقى صعب. بعد كده يكسروه تاني. بيتاخد عليه ميزانيات ده يا ريس. ينفع احط بنزين والبنزينه فاضيه كده؟ بعدين انا جاي قبل منه اهو. 92 فين؟ ايه يا راجل؟ ايه يا عم؟ يا عم على الطريق سالك ووقفت قدامك، اعمل ايه يعني؟ هي فاضيه خالص، مالك في ايه بس؟ وانا استناك تمشي واحده واحده ولا ايه؟ يا باشا. ماشي يا كبير. اتضايق ان انا وقفت قدام. الحمد لله على السلامة يا عم منير. ماشي. تعال. توكلت على الله. كده يا جدعان انا ده تاني رحله بديدي وكده عامل واحد اندرايف. ايوه شفتك، مش لابس بدله؟ ايوه انا قدامك انا لابس خوذه كده. السلام عليكم. جاي. الحته دي عشان فيها تعديل كتير فالماب مش قاريها. هنا كده يا مدير. طب ثواني نقف على جنب. مالك لما برضه وقفناك عند الصناديق. خلي عنك خالص انا. ماشي يا عم احمد، العفو عليك. احنا كده خلصنا. اخر فوق 10 دقايق واعمل جوست تاني اروح المارينات. لو انا موجود ماشي يعني. طيب ماشي يا مدير.
حلو قوي ده يا جدعان. ده اوردر من على اندرايف، هو العميل جنبي 2 كيلو. هيبقى بكام الاوردر؟ تمام ماشي. انت قصدك يعني على حساب التوصيل؟ خلاص ماشي. على لسه بيه تمام، او المحفظه تمام. ده واحد يا جدعان بعت اوردر لوالدته حلويات، هو بيكلمني يعني عشان هو مش موجود، هو عايزني اخد الاوردر من المكان اللي هو محدده واوصله لوالدته، وهو بيقول لي ان انا هحول لك الفلوس على النستا باي او على المحفظه، فتمام يعني ما عنديش مشكله. هو حلوان الصعيدي فين يا باشا؟ حلوان الصعيدي عربيه كده. حلواني فول طعميه؟ لا بلح الشام والكلام ده. فين يا عم حلوان الصعيدي يا عم؟ العربيه بتاعت الحلويات اللي اسمها الصعيدي فين؟ عربيه الحلويات بتاعت الصعيدي فين؟ عربيه الحلويات، يا عربيه الحلويات بتاعت الصعيدي فين؟ وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته. يا مدير عامل ايه يا باشا؟ انت فينك كده يا ريس؟ فين عربيتك؟ صلى الله عليه وسلم. لا بص انا قدام محل اسمه العوامي ومنجيني وجعباظ او العباس، فانت بعيد كده يا ريس. هو حاطط لوكيشن على الزيتون، وانا جيت الزيتون عمال ادور بقى مش لاقي، فاديني رقمك. هو يوم باين خير يعني، هو لغى حتى من غير ما يقول لي، ومن طلب الرحيل فليرحل. انا حاولت اساعده يعني، انا تعبت في الاوردر بتاعه، في الاخر يقول لي انا بعتذر. بتعتذر ايه؟ انت سوحتني. بعتذر ايه؟ ده انا يومي راح، انا ماشي عمال اسال. هو كده الراجل يشكر بصراحه. انا يعني يا دوبك 25 مظبوطه، ان انا فرحان بيهم ولا زعلان من غيرهم، بس اللي هو يعني ايه، عوضت المشي بتاعه والعطله بس. انا عامل زي اللي مش كسبان، بس هو في الاول وفي الاخر يشكر. لكن يبقى مفيش خالص دي صعبه بصراحه، يعني صعبه. يعني توقفي كده عند اول كوبري الطاهره يعني. طيب ماشي، سلام سلام. عارف يا جدعان والله العظيم اليوم معاه النهارده فيه ايه؟ انا مش فاهم. مفيش ريكويست خدته كده سالك كده لله. قال لي هيبقى لابس الاهلي. انت لابس الاهلي؟ هو اصلا المفروض يجيب لحسين كده. طلع من زلاط صح؟ اتأخرتوا ليه كده يا جدعان؟ انا اتسلقت في الشمس، حرام عليكم. انت اتسلقت تسلقني معاك؟ خد بقى كرسي سيخن من الوقفه، خدت انت السخونيه كلها. ربنا غضبان علينا يا صاحبي. والله تهيألي أسوأ سيف شفته على مر التاريخ يعني. ما هي واحدة اللي بتسوق، ده العادي يعني. ده هي واقفة بتبص على الجي بي اس نص الطريق وفي لفة كمان. ما هو ما ده اللي كان هيحصل. كذا مرة نقول مكانهم المطبخ مفيش فايدة، دول مكانهم المطبخ ما يطلعوش. طلع فين في المظلات كده يا باشا؟ ايه؟ ايه؟
فين دلوقتي؟ 35 طريق طلع عنا خالص. ماشي يا كبير. حبيبي يا انطاط ده زي الفل. طب يا جدعان خدت واحد جنبي مني اهو. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته يا باشا. الحمد لله والله. فينك كده يا ريس؟ اه خلاص تمام شفتك يا مدير. ماشي سلام. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. اه ما انا عارف، بس انا قلت بدل ما ارجع ده كله تاني وارجع الف من هناك. ايوه هو انت مركب كاميرا؟ اه بجد والله؟ والله. استنى نقف في الكل اهو. الحمد لله على السلامة يا ريس. كامل خلى انا خالص. الله يبارك 50 كده. مش شايف. ربنا يسترها علينا. امين يا رب. ماشي يا مين. تسلم. ايوه طبعا. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. يلا يا باشا. ايه؟ اه ما بريح نفسي من الناس اللي بره. ايه؟ فيها بطارية. وشغل التكييف. الله يبارك لك. الظهر أذن. خلص الريكوست ده ونروح نصلي. فين يا سلام. معايا ازازه. الله يبارك لك. استنى ناصر. الله يعزك يا عم حسين. في الرحله كده 36 جنيه. ايه؟ 36 جنيه. كملين 9 كملين 31 او 30 عادي ما بقاش حاجه اللي انت عاوزها الا تسارع. لا تدفع مع السن سهله والله. وافق بيته 4 كيلو
ب40 جنيه. حلو قوي. بيتر كان عامله ورفعه على ديدي، وكان جاي لي اللهم صل على النبي، كان جاي لي 23 جنيه كده وكسور يعني. وكنت هقبل بيه عشان مروح، فهو بيقول لي عند رايد اقل حاجه 30 جنيه. 30 جنيه لو خدته يعني يعتبر هيعادل نفس اللي انا كنت هاخده على دي برضه. اصل دي كده كده زيرو، يعني زيرو عموله، لكن اندرايف هياخدوا مني عموله، فبرضه ما استفدتش حاجه. انا قمت انا مديله رقم اعلى، يقول له 40 جنيه، راح وافق. انا ماشي. ولا كبير. انت مستغرب للكاميرا ليه كده؟ عايز تحطها هنا؟ انا ممكن احطها كده عادي، متقلقش، شغال في المخابرات. ناخد مرة في استك ولا تخليهم لا كده؟ لا، هي كده زي الفل، براحتك. متقلقش، بس انا عارف الطريق، انا من شورى خيل. طب حلو، بس انت هتحل احيا مصر هاخد ايوه اطلع كوره. ماشي. خليه يكلمك هو دلوقتي. خلاص تمام. عايز تبعت لي رقم وابعت لي رقم. هبعت لك رقم على اللوكيشن. ماشي يا كبير. عايز حاجه؟ هو مديني اوردر رول كده. طبعا انا في الاغلب لو في اندرايف لو باخد اندرايف، لو خدت واي اوردر بعلي الاجره عليه، بس هو بصراحه مش محتاج ان انا اعلي الاجره عليه. يعني 4 كيلو ب 40 جنيه، يعني انت عايز ايه تاني؟ كيلو واقف عليك ب 10 جنيه، مش هتلاقيها دي. برضه مش هنطمع، بس هو الحق بصراحه ان انت لما تلاقي، لان هو طالب ركاب مش طالب اوردرات. هو لو طالب اوردرات برضه اقل سعر هيجيب 40 جنيه. بص يا جماعه، انا غالبا لا بحب اطلع على رصيف ولا احب امشي عكس، بس انا حافظ الاماكن ديت، ودي يعتبر منطقتي يعني. انا بشتغل في المنطقه دي كتير، فعارف العربيات نفسها اللي جايه عامله ازاي، وعارف الطريق نفسه عامل ازاي، وبيخلي العربيات تمشي عامله ازاي. يعني انا منطقه الرصيف اللي انا باخدها ديت جنب الشمال دوت بتاع الطريق ده اصلا يعتبر زي محطه، العربيات كلها بتيجي تهدي فيه وتقف. لكن الاماكن اللي انا ما اعرفهاش والغريبه، انا لو هلف نص ساعه هلف ولا ان اقطع طريق سريع، ولا ان انا امشي عكس، ده كله هيأذيك وهيأذي اللي قدامك. يعني انت لو هتأذي نفسك تمام ماشي، حر في نفسك، بس اللي قدامك اللي هو خبط فيك ده ذنبه ايه؟ دايما لا ضرر ولا ضرار يعني. واهم حاجه في الاول وفي الاخر سلامتك. ليش هو اللي يعدي الاول؟ طريقه احتراما للسن. هو الرول ده عندك؟ هتعرف تشقط؟ بلاش يا ولا صام الحضر يا جدعان. 40 جنيه. ما انت كده جاي عشان تحاسب، جاي عشان تحاسب، انت غاوي تعب. ماشي يا ريس. عندكوش تكييف جوه؟ اخر خالص. عشان كده عاملين ستاره. ماشي يا عم، ماشي يا عم، الله يسهل. شغال عشان حاجه، اخش اقف جنب المكانتين اللي انا ان شاء الله اركب في الخوذه دي تكييف يا باشا واعيش مع نفسي. ما هو انا عايز تكييف بقى، فاضل التكييف.
جدعان النهارده كان يوم متعب جدا جدا والله، مش عارف ليه. بس تقريبا ان انا عشان نسيت اقول الاذكار قبل ما انزل، وانا متعود اقولها وربنا ما يقطع لكم عاده يا رب. لخفنت يعني في الكاميرا وظبط الكاميرا والخوذه والكلام ده. ما تنسوش تقولوا اذكاركم كل يوم الصبح وربنا يستر طريقكم. وما تنساش تعمل اللايك والكومنت بتاعك وتقول لي ملاحظاتك في التصوير، ما تبخلش عليا زي ما بخلش عليك. سلام.